بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وأشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين علي بن أبي طالب حجة الله وخليفة الله وخليفة رسول الله ووصيه بلا فصل، وأشهد أن فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين، وأشهد أن الحسن والحسين وعلي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والإمام الحجة بن الحسن المهدي حجج الله وخلفاء رسول الله وأوصياء رسول الله، أئمة الهدى بهم أتولى ومن أعدائهم أتبرأ إلى الله تعالى. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.